بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولو شاء ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. ولو شاء الله لجعلكم أمة ولو شاء
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من فصل لربك إن شانئك هو بسم الله الرحمن الرحيم ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إذا فسبح
واستغفره إنه كان توابا. صدق الله.